هاي اكو اثنين شباب صار وياهم موقف وانسجنوا، فخابروا علمهم قالوا لها يابا احنا تعرضنا لموقف وحاليا بالسجن. فتعرف بعد قلب والده على قولة اهلنا ركفت عباتها وطلعت، دقت الباب على جيرانهم قالت له يابا انا ولدي بالسجن وانا رايحة وعينك على البيت بي بس الجهال والبنات. قال لها وانت وين رايحة؟ قالت له رايحة لموسى بن جعفر. قال لها شو تسوين لموسى بن جعفر؟ قالت له غير انخا يطلع الولد. قال لها يابا هو موسى بن جعفر قضى عمره بالسجن ومات بالسجن، ما عنده هاي الامكانية يطلع هاي الناس. قالت له جانا رايحة ونشوف. قالها نشوف وسد الباب بوجهها. مشت الموسى بن جعفر ايش قالت؟ يا الماكو على بابك واحد يتان صار زماط بين وبين، لو هو العبر بزماطه لو انا والشام تغادم تانيني، اجيتك يا ابو طلبه ودمعت بخدي، او تبين حكاية الحق عده لو عدي، نذر هذا علي لو طلعت ولدي اخدم لك انا وبزريتي.